باع نفسه للسعوديين علشان شوية ريالات، وخسر صاحب عمره محمد سلام علشان ينول الرضا منهم. وقال للضمير: سكة السلامة انت. تعالوا نقول لكم ايه اللي حصل. محمد أنور سلم نفسه للفلوس، وشاف انها اهم من المبادئ والصداقة، وان اللي معهوش قرش ما يسواش في الدنيا. علشان كده استغل فرصة اعتذار محمد سلام عن موسم الرياض، وعمل حاجة ما يصدقهاش عقل نهائي. كلنا سمعنا عن محمد سلام والموقف اللي عمله لما رفض يسافر موسم الرياض في وسط الظروف اللي بتحصل في العالم، وطلع وقال: إن شاء الله المفروض أسافر الرياض علشان أعرض مسرحية زواج اصطناعي في موسم الرياض، والمفروض إنها مسرحية كوميدية وفيها أغاني واستعراضات، والمفروض إننا نعرض إن شاء الله يوم 30 أكتوبر. وأنا مش متخيل إني أطلع أهزر وأضحك في وسط اللي بيحصل لإخواتنا اللي بيموتوا. وقال كمان إنه أخد القرار ده في آخر لحظة، لأن كان عنده أمل إن موسم الرياض يتلغي زي ما مصر لغت مهرجان الجونة وفعاليات تانية كتير. فأنا مش هقدر أشارك في المهرجان ده، وحابب أقول إني كنت في مشكلة مش عارف أسافر ولا أعمل إيه، والتمثيل هو أكل عيشي. لكن لو ما سافرتش هل هموت من الجوع؟ بالتأكيد لأ. محمد بسبب قراره ده خسر 3 مليون جنيه، ده غير أكيد أضرار كتير حصلت له، لكنه شايف إنه اشترى نفسه وإنه مش عايز يعمل أي حاجة يخالف بيها مبادئه. لكن محمد عن محمد يفرق طبعا. علشان المسرحية ما تقعش كان لازم يستعينوا ببديل، وهنا قرروا يختاروا محمد أنور، اللي أول ما جاله الخبر قال: يلا بينا أنا موافق. حضر الشنطة وسافر بعدها بساعة بالظبط. ويا ريتها جت على كده وبس، ده مسح كل الفيديوهات والصور اللي كان بينزلها يدعم فيها اخواته اللي بيموتوا. يعني باع نفسه وباع صاحبه، وكل ده في مقابل 3 مليون دولار. ويا ريتها جت على قد كده، ده كان في فيديو منزله وهو بيعيط بالدموع علشان خاطر الناس اللي راحت في وقعة المعمداني. لكن أول لما رجله جت السعودية راح ماسح الفيديو واستبدله بصورة من على المسرح وهو بيضحك، وده اللي خلى الجمهور يهاجمه بشكل كبير، وقال عليه منافق. ومش بس كده، وكمان انه باع صاحب عمره علشان خاطر الفلوس. تفتكروا اللي عمله محمد أنور ده كان عن طريق الصدفة علشان دي فرصة ذهبية بالنسبة له، ولا يستحق الهجوم اللي حصل عليه من الجمهور؟